باينة كتهلا في الطوموبيل غير من lavage lavage. ايوا مع aspirateur جديد تهنى منه بخطره وتهلا في الحديدة باش حتى هي تهلا فيك. كتغسل المناطق الصعبة في السيارة باش تنقيها، والقوه ديالها عالية بزاف، كتخليك تنقي بكل سهولة وبواحد السرعة كبيرة الرمله، الزغب، الغبرة والوسخ كيف ما كان نوعو. ونزيدك تقدر تستعملها فين ما مشيتي، طوموبيل، المكتب ديالك، الدار، واي بلاصة فيها الاوساخ اللي صعيب توصلوا ليهم بالطرق العادية. طريقه الاستعمال سهلة وبسيطة وسريعه. ايوا واش كتسناو؟ راه الكمية محدوده، كومونديو دابا، راه توصل مجاني وما تخلص حتى تاكد من جوده المنتوج.